في نظركم انتم الاخوان، واش البلدية اللي زوينة ولا الرومية؟ هادشي اغلط، حاولوا تصحوهم لنا الاخوان في les commentaires. اليوم ان شاء الله الزيتون اللي كنت شريت نهار الحد، حنا جينا دابا للبلاد باش نزرعوه. الطريقة كيفاش تشوفوا معنا ان شاء الله كلشي. دابا الاخوان لقيتو معايا هز هذا. علاش الاخوان هزو؟ باش نجيب امازير. اشنو هو الامازير؟ انتم ما تعرفوا شنو هو معنى الامازير، حيت ضروري كيدار باغي تزرع شي زيتونه ولا شي حاجة، ضروري كيخصك دير الامازير من الفوق ومن التحت. غير هو حنا بينا نديروه غير من الفوق، كيعاون الزيتونه حتى هي. كيفاش الطريقة كنزرعوا الزيتون؟ واول تجربه ليا، حتى انا اول مرة كنزرع صراحة الزيتونه. ما في كاين امازير، غادي نمشي دابا نجمعو. انا هو هذا غادي دابا نجمعو هنا، نجمع غير واحد الشيء، ما غاديش ندي بزاف حيت زرعنا غير وحده. دابا ندي غير هاد شوية هذا، بارك عليا. مازال الاخوان، ها هو. حنا راه حفرنا لها دابا الارض، حنا اللي غادي نزرعو ان شاء الله اليوم. ها هي غادي نحيدو لها الميكا كيف ما كتشوفوا، تبارك الله راه حفرنا ليها الارض، تقريبا كاينه واحد 50 سنتيم هنايا. بسم الله عليك توكلنا، بسم الله. انا الاخوان الزيتونه تبارك الله ديالنا هي غادي نغرسوها اليوم، غادي نرجعو لها الترابه تاعها. معنا تبارك الله الزيتونه هي صراحة غرسنا لها واحد الغرسه زوينة تبارك الله. بسم الله. كل مرة كنزرعها الاخوان، درنا شي اغلاط حاولوا تصحوهم لنا الاخوان في les commentaires، واللي عنده فكرة ودراية بالزيتون يحاول الاخوان يفيدنا، حيت باقي بينا ان شاء الله مازال نزرعوا الزيتون. اللي كيفهم الاخوان في الزيتون باش ينصحنا الاخوان احسن زيتون اللي كتكبر دغيا وكتولد، يعني باش الاخوان ينصحنا واش بالبلديه ولا بالروميه، حيت فاش تقطيت عند السيد قال لي حاول دير البلدية راه احسن لك. وفي نظركم نتوما الاخوان واش البلدية اللي زوينة ولا الرومية؟ المهم اللي كان عنده شي معلومات يحاول ما يبخلش علينا بهاد المعلومات هذه. وتحياتي لكم وشكرا لكم بزاف بزاف. هنا الاتونه تاعنا ان شاء الله غادي نجيو نطلعو فيها ونسقوهم ديما. المهم دابا غنجيبو السطيل تاع الماء ونسقوها حتى هي ان شاء الله. هاي دابا الاخوان خليها دابا تشرب على خاطرها. التونه غطيناها درنا لها هكا، واخا ما خاصهاش دير لها بحال هكا حيت ما بقاش عندنا الشبك. تنزلوا الصورة ان شاء الله ونشري، غادي ندير لها بحال هكا الشبك باش يدور عليها. غير دابا هكا غطينا على حساب البهايم ما كيجيو لهنايا، داكشي باش رقعناها بحال هكا وحليناها من هنا باش تدخل لها الشمس وتدخل لها الهواء. هادشي كاين الخوت، حتى نتقداو لها ان شاء الله الشبيكه وغادي نجيو ندوروها عليها ان شاء الله بحول الله. تحياتي لكم وتحياتي للجميع.